يعني الحمد لله شعوري بتغمرني السعادة الكاملة، والحمد لله يعني يمكن أكتر إنسان ممكن يشعر بهذه السعادة إنسان انحرم، وأنا يعني الحمد لله انحرمت 11 سنة لبين ما رزقت طفلة سابقة لهذا الحمل عمرها 3 سنوات، فكانت فرحتي برضو لا توصف، وفرحتي لا توصف أكتر وأكتر بهذا الإنجاب، لأنه إنجاب تقريبا الحمد لله يعني من كرم رب العالمين إنه عوضنا عن السنين هذه كلياتها، سنين الصبر الحمد لله رب العالمين.